اليوم عندنا اربع انواع من النودلز الكوري، وابي اشوف ايش هو احلى واحد. عندنا ال hot chicken ramen flavor، عندنا ال hot chicken ramen flavor، هذا مع جبن. نطروا نطروا. كلهم hot chicken ramen flavor، وهني هذا مع كاربونارا، وعندنا اخر واحد مع Korean black bean sauce. هذول الاربعه، اتوقع المفضل مالي راح يكون هذا الوردي، بس ما ادري صراحه، هذا ولا مرة جربته بحياتي، يمكن هذا يكون افضل واحد. هذا قبل كنت اكله وايد، بس spicy، مو يعني وايد spicy نفس ال times 2 الاحمر، هذاك وايد وايد spicy ما اقدر عليه، وهذا احسه عادي، يعني مو special. فخلونا نروح نطبخهم ونشوف اي هو احلى واحد. okay، عندنا اربع طوس او طاسات. اول واحد، الثاني، نخليهم بس كذي الحين وننطر. راح نبدا مع الجبن، طلع الصوص بالبهارات. هذا الجبن، wow، وايد جبن ترى، ما كنت متوقع راح يكون هالكثر. هذا اصلا صحي ولا لا؟ مو صحي، اكيد مو صحي. شو هو شكله الحين مع الصوص؟ ريحته wow. الحين الاخضر، نبدا مع البهارات. والحين الصوص، كلهم نفس اللون، بس هذا ريحته مو حارة نفس الثاني. الثاني لما تشمونه تحسون بالحراره، يعني ريحته spicy spicy، بس هذا مو اكثر واحد spicy. الحين الوردي، هذا جبن اتوقع، ايه هذا نكهة جبن، بس ريحته حلوه. وهذا هم ترى حار، spicy وايد. والحين الاسود، شو هو الصوص؟ wow، في هذا مو احر واحد، هذا اتوقع اقل واحد spicy، بعدين في times 2، وبعدين في times 3. انا جربت ثلاثتهم، الفيديوهات على تيك توك اذا تبون تشوفون شنو صار فيني، حدهم حارين. بعد بقى شيء هم. هذا الاسود، هذا الاخضر، هذا البرتقالي، وهذا الوردي. الحين نخلطهم. الله، هذا انا كله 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 اشتهي النودلز، هذا حده لذيذ. لو احط معاه chicken strips، بس انا الصراحة احبه يعني بس بروحه، مرات احب ازيد عليه. شوفوا هذا لونه وايد غير هذا، والبرتقالي لونه بالضبط برتقالي. شوفوا، اول مرة اجربه بحياتي هذا. واخر واحد الوردي اللي كل الناس يحبونه، ما في شخص ما يحب الوردي. اللي ما يحب الوردي خليه يحط بالتعليقات، بس ما اتوقع في احد ما يحب الوردي. okay، بسم الله، راح نبدا مع ال spicy الاسود. oh my god، شوفوا انا ما احس بالحرارة واصلا، ما قاعد احس فيها الحين. بدينا بدينا بدينا. الحين اعطيه 7 من 10. ليش بديت معاه؟ الحين الثاني، oh my god، الاخضر، oh my god، وانا اقول ليش ما حد يشتريه، مو حلو طعمه، خل وما ادري شنو، وايد غريب طعمه. 3 من 10. البرتغالي اتوقع راح يكون حلو، شكله حلو. خل اوريكم قبل ما، ايش في صوتي، ايش في صوتي، خل اوريكم قبل ما اكله. هذا هو البرتغالي. wow، ما ادري اي نوع جبن حاطين معاه، بس طعمه شوية نفس تشيدر، يعني لذيذ. Okay، 8 من 10. واخر واحد الوردي، عاد حلجي قاعد يحرقني الحين، فراح يكون شوي صعب علي لان ادري ان هذا شوية spicy. Okay، الحين عرفنا ليش الناس يحبونه. خلصت كل كلينكس. الوردي راح اعطيه 9 من 10. ابيكم تقولون لي شنو تبوني اجرب المرة الجاية. اي صح، like، share، comment، subscribe. Bye bye.